جماعة. كل عام وانتم بخير. الله والنبي محييكم، وان شاء الله النصر لينا باذن الله. ان شاء الله. واهلا وسهلا بكم، والله يخلصنا من الاحتلال التركي. Şehîd em dum tim dibên şehîd ew in xwedî pêşeroja me ne, ew pêşeroja me diyar dikin. يعني لون مو الشهداء احنا ما كنا الحز قاعدين هنا. بدري الله يرحمه. الله يرحمهم ويتقبلهم شهداء بالجنة ان شاء الله يا رب. ما دام اراضينا محتله، ما دام المرتزقه موجودين، احنا واجب علينا ندافع عن التراب هذا وعن الوطن هذا. الشهداء دافعوا عن وطنهم ويموت بطل الله يرحمه شهيد. طالما انه في ارض محتله طبعا بده يروح شهداء اكيد، يعني طالما انه في عندنا عدو غاشم وعمال يغتصب اراضينا اخي بده يروح شهداء. نحن ماشيين على مشروعهم، على نهجهم، على طريقهم.